سلام البنات، خواتاتي، خياتي، وش راكم؟ وش حوالكم؟ ان شاء الله راكم بصحة جيدة يا ربي. هنايا البنات جبت لكم وصفه نتاع جواز الجلبانه باللحم تاع الارنب. تنجموا ديروه يعني باللحم تاع الدجاج. انا غير بغيت نعطيكم الوصفة باللحم تاع الارنب، درتها بها قلت نشارك مع خياتي الوصفة. شوفوا البنات، اللحم تاع القنينه راه فيه بزاف فوائد لجسم الانسان. يعني اذا ما عرفتوش روحوا سقسوا ChatGPT ولا سقسوا جوجل، تشوفوا يعني عنده فوائد كثيرة كثيرة بزاف. على بها الناس تاع بكري كانوا بصحاحيهم وكانوا لاباس بهم، تلقايه يعني شيخ كبير خير من واحد jeune تاع دروك تاوعنا، خاطر كانوا ياكلوا صوالح يعني اللي فيهم الفايدة. المهم هنايا البنات تجيبوا طنجره، حطوا فيها الزيت، ديري فيها البصله تكون مقطعتها des morceaux هكا صغار ولا شرائح كما تحبي، لانها راح تذوب مع القليان. وحطي اللحم نتاعك، وحطي حوالي 4 فصوص نتاع الثوم تكون كبيرة. خلطي يعني مليح، قلي هذاك اللحم نتاعك غاية. هذه الوصفة البنات قلت لكم تنجموا ديروها بالدجاج، تنجموا ديروها باللحم الغنمي، تنجموا ديروها يعني بال viande hachée، كيما تحبوا. يعني هذه انا هنايا درت اللحم تاع القنينه وخلاص. المهم قلوهم مليح كيما هكا، ونزيدو عليهم les épices. هنايا في les épices عندي الفلفل الاحمر كما راكم تشوفوا، عندي مغرفه راس الحانوت، هنا راني ندير مغرفه صغيرة à part الفلفل الكحل. هنايا نقصي، ديري نص مغرفه ولا ربع مغرفه تاع فلفل الكحل، وديري مغرف كبيرة تاع la tomate concentrée. انا عندي هنايا يعني الطماطيش نتاع الطليان، تجي شغل قاصحة بزاف مش كيما تاعنا تاع البلاد. قليتهم هنا bien، خليتهم، دخلت هذيك les épices كامل يعني في البصله في الطوماطيش، يعني خلطت كلش. و même temps اللحم تاعي راهو يتقلى هكذا. كي نخلط كاع هاد الصوالح ونخليهم يتقلاو، يعني اللحم تاعي يرفد هذيك النكهة تاع les épices، ما يجينيش شغل سامط، non، يجيني مليح. هنايا الماء، ديري تتغطي اللحم تاعك، ولازم الماء يكون سخون هكذا باش تعاوني الماكلة نتاعك طيب ليه ليه. هي يعني طيبي بالماء بارد ولا الماء سخون يعني غير كيف كيف، ولكن الماء سخون يخلي الماكلة نتاعك شغل طيب ليه ليه، فهمتوني البنات؟ هنايا نخلي اللحم تاعي يطيب، نزيد عليه كما قلت لكم الماء، نقعد غير نزيد حتى نشوف اللحم تاعي اتغطالي، هكذا باش تجيني شغل الماكلة سوا سوا، يطيب نيشان مع الوقت نتاعها، يعني ما نبقاش كل دقيقة نزيد الماء ولا. المهم هنايا راني زدت الجلبانه، انا درت كانت عندي هنايا congelée، درت الجلبانه تاعي على حساب المرق اللي درته، يعني على حساب افراد العائلة تاعي، ونغطي عليه ونزيد له البطاطا، يعني خليه يطيب حتى كي يولي قريب يطيب نزيد له بطاطا كما راكم تشوفوني راني قاصتها، ونخلوه يطيب. هنايا الطبق تاعنا بعد ما وجد. تهلاو في روحكم حبوباتي.